يلا اللي عندها كلمة تقولها، ليش ساكتين؟ شو عفيفة خانم؟ ما قريتي لك شي كتاب بينطبق علي؟ احكي لي يا لشوف. وانتي ست صباح عم بيعجبك اللي عم بيصير؟ شو خالتي؟ احكي شي انت كمان. وانتي خديجة وكريمة خانم، اجروا كمان انتو، ليش ساكتين كمان؟ شو امي؟ ما عندك شي كلمة هيك يعني تبخوش لي بدني؟ قوليها، شو بكي؟ الله يسامحك يا عمران على اللي عملته. ايه الله يسامحني، الله بده يسامحني. ليش انا شو عم بعمل؟ لك يا رب هيك تشلع لي قلبي وتكبه، لانه قلبي هذا ما له لزوم من صغري. ان شاء الله شي يوم هيك تفيقوا وتلاقوني مفلوج تخلصوا مني.